السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم فيديو جديد، قناة عقارات مصطفى ولد الشعب مدينة القنيطرة. عندنا الدار اخوتي من الطلب ديالها 100 مليون، في المكازا 94 متر، وفي الشقق 104، ال première وال deuxième غير بالمرطوب اللي غادي يشريها يفينيها. البقعة أرضية مسجلة محفظة. هاد البقعة الثانية شوكة بين رامي الزيتونة، شوكة رملية 27 مليون، 75 متر. خوتي هاد المكازا تجارية بولاد عرفة، فيها 100 متر، شارع على شارع، شوكة يعني صالحة المحل تجاري قهوة. طلب ديالها 95 مليون، 100 متر، الطلب ديالها 95 مليون، مسجلة محفظة. عندنا شقق première ونصف السطح، عندنا واحد ياجور احمر وواحد fini، ثمن مناسب. عندنا شقق 80 متر تجزئة حي الوفاء في هذا الموقع كيف ما كتشوفوا معايا، شقق 80 متر، طلب ديالهم 23 مليون وقابلين النقاش. عندنا première ونصف السطح، deuxième ونصف السطح، والسفلي بابو بوحدو في طور البناء. اللي بغى شي حاجة هادو في طور البناء يعني مرحبا بكم. اذا عجباتو شي حاجة راه باقين يعني الشقق بثلاثة. عندنا بقعة 91 متر لوفالو، طلب ديالها 90 مليون. وعندنا بقعة أرضية 100 متر بتجزئة أليونس مدية 3 قريبة للمول، مسجلة محفظة 65 مليون، شارع 20. بالنسبة للناس اللي بتجزئة البحيرة أو بيرامي أو تجزئة عين سبع، الناس اللي ما عندهاش باش تبني، راه عندك تصيدوا طيحوا في ناس اللي ما كيكملوش الخدمة. أغلبية الناس ما كيكملوش الخدمة. خوتي مرحبا بكم. كاين السيد اللي يبني الناس اللي ما عندهمش باش يبنيو، عندهم بقع ارضية ديال الاستفادة وما عندهمش باش يخلصوا ولا باش يصيبوا ال plan ولا باش يبنيو. كاين السيد اللي يبني لكم معقول، تتكون المسائل قانونية كما كتعرفوا. اللي عنده بقعة ارضية ما عليه الا يتصل بولد الشعب، وان شاء الله ما يكون غير الخير. يعني بحال الشقق اللي كنت كنحط لكم بتجزئة عين السبع، السفلي كنت كنحطو ب 13 مليون 14 مليون، يعني العقار غادي وكيتزاد. يعني راه الخدمة ديال مول الشكاره، كيكون مول بقعة ارضية ما عندوش باش يبني، وكي كيبني ليه واحد السيد بعقود وبشروط على طريق المحامي. يعني وملي كيبني ليه كياخذ السفلي او الفوقي على حسب داك الانسان كيفاش هي عنده البقعة، واش في الشارع واش في الزنقة، واش خالصة ولا ما خالصاش، وكتكون واحد المفاهمه. كيف ما قلت لكم حي الوفاء راه واحد التجزئة اللي هي كيف ما كتعرفوا يعني فيها جميع المرافق، كلشي قريب، الثانوي الاعدادي الابتدائي ال marché، terminus ديال الطاكسي، الطوبيس موجود. عندنا شقق الطلب ديالهم 23 مليون، يعني semi fini في طور البناء 80 متر، والموقع كيف ما قلت لكم راه مزيان. عندنا بقعة أرضية الثمن ديالها مناسب 27 مليون، شوكة رملية 75 متر قريبة لشارع 20، شوكة رملية قريبة لشارع 20 ب 27 مليون، تجزئة الزيتونة. الثمن راه مناسب، راه كاينين بحال هاد البقع ب 30 مليون. وكاينين بعض الناس اللي تعاملنا معاهم، وكاين الناس اللي ما بقاوش كيعيطوا، يعني كانوا عطاونا وعود ما بقاوش كيعيطوا. راه ما ود الشعب راه ما كاينش المشكل، الارزاق بيد الله، راه ما كنعولوا على حتى شي واحد يعني يواعدنا بشي حاجة. راه الارزاق راه مقسم الله شي حاجة راه هي اللي غتكون. راه واخا التليفون واخا كنعطيك وقت وهذا وهذا وما يعني غير رد. عاود الشعب راني ما قدرتش، راه ما بقيتش باغي. ما راه كاين بزاف الناس داروا معايا la faute والحمد لله حنا ما غن يعني ماشي كلشي خايب. كاينين الناس الحمد لله خدمنا معاهم وتعاملوا معنا مزيان، وكاينين الناس وعود يعني كاذبة والوقت وال retard وهذا، ولكن ماشي مشكل، هذه هي الخدمة ولله الحمد، ماشي مشكل. كيف ما قلت لكم الا مقسم الله شي حاجة راه مقسم الله، يعني راه ماشي غتواعدني غنبقى دايرك في بالي. اقسم بالله حتى كنتفكر شي ناس اللي كانوا يعني دايرين معايا الوقت وما عيطوش ما هذا، وانما تا انا راني مبرزط والله ما كان ما داير شي واحد في البال. حنا غير ولاد اليوم كيف ما كنقولوا، ولاد هاد الساعة. المهم راه عندنا ميزات في القناة ديالنا، مرحبا بكم. كان التليفون عندي خاسر بزاف ديال الابيلات، لقيت العلبة الصوتية، كان عندي مشكل في التليفون ما كنتش عارفه. المهم حاليا اخوتي راه حنا حاليا ولد الشعب راه موجود 06 82 36 20 90. عندنا بقعة ارضية طلب ديالها 60 مليون، 80 متر، تجزئه حي الوفاء 1. هذه تجزئة الوفاء 5 قريبة لتجزئة الوفاء، وهي فين كاينين هاد الشقق ديال 23 مليون. ان شاء الله راه غادي نحط لكم الفيديو ديالهم ضروري، راه في طور البناء. يعني واللي كتعجبو شي حاجة يعني كيدير وعد بالبيع، ما كاينش مشكل، كيدير وعد بالبيع وكنديرو فيه 20 يوم ولا شهر على ما كملوا هذوك الشقق، وكتاخد السالوت ديالك وكتكمل ال finition على يديك. اللي بغى السفليه ثمن مناسب 14 مليون.